اكو عندي. I will fuck your mother. 10 seconds. Fuck your mother! والله العظيم تكفل عليهم يا ريال. يا يا اخي. Give up proper English word. حرام حرام حرام، سبيناهم وايد. ايه لا لا والله انك ريال، والله انك ريال يا اخي، والله انك ريال يا اخي. يا ام الاوزي بعد. والله دماسكس ها؟ هي والله انك فطورة يا اخي، والله انك فطورة. من هناك من شيطان ها؟ كفو. Oh my god bitch. سمعت شو قال؟ سمعته؟ كس امك. شو قال شو؟